سريويل مقبوط هادو غيبقاو 110 درهم. 100. السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جا عندكم شي برد ولا مازال؟ حنا شويه بدا كيبرد الجو، سيرتو في الليل وفي الصباح كيبرد الجو. المهم الايام اللي جايه غيكون ان شاء الله غير برد. اليوم ان شاء الله كما شفتوا في العنوان السلعه ان شاء الله غتكون متنوعه بزاف. كيبغيو الفيديوهات نحط فيهم سلعه متنوعه، فاليوم فيديو ديال سلعه متنوعه. يعني غيكون صباط، بيجاما بثمن جد مناسب. غيكونوا لي ساك، ما عرفتش واش ندير لكم حتى لي ساك ديال لا مارك، يعني لي مارك المعروفين اللي مزيانين لا بون ايميتاسيون. المهم على حسب الوقت. المهم الفيديو غيكون متنوع ان شاء الله. نبداو بسبيبطات. كاين هذا الموديل هذا تريسي كيجي كومبونسي، رائع شكلا ومريح، ومن الداخل راه هكا كيجي ميديكال. هادو فيه هنايا مثقب وكتجي كتبومبا، يعني مريح بزاف. هادو غادي يبقاو بثمن جد مناسب، عوض 150 فقط 130 درهم. فقط 130 درهم. راه تقريبا بحال فيهم بروموسيون، يعني كنت كنبيعهم الصراحه 170 150. دابا للاخوات ديالنا غنديروا ليهم 130، والكميه راها محدوده. فيه هذا اللون هذا نوار، ها هو تريسي كما كتشوفوا، وكاين الكامل ديالو نفس الموديل، كيجي مزيون بزاف في اللبسه. كاين هذا حتى هو غيبقى 130. اهم حاجه انهم كيجيو مريحين، فيهم هذه من هنا وهذا اللور هذا مريحين بزاف. 130. هذا صابلي بارد وهذا صابلي مغلوق عليه. اذا كاين هذا الصابلي البارد وكاين هذا الصابلي المغلوق عليه. كيفاش كيجيو من القدام. الشكل ديالهم انيق، ولا سيميل مزيونه كومبونسي مريحه، وفيهم حتى النوار. يعني كما قلت لكم 130 درهم هذا البنات، 130 درهم. كاينين لي بالغين، شي حاجه مزيونه وانيقه. لي بالغين تريسي من هنا، هذا اللون بيج، لا ماشي تريسي، كروكو من هنا، كروكو. هادو الاموند دي بالغين مزيونين لتحت النعل. هادو غيبقاو 150 درهم. اذا كاين هذا الموديل هذا فيه البيج وفيه النوار. سبيبطات ديال هاد الوقيته بالخريف وينفعوكم حتى في الربيع. فانا كنوقف ايدي شويه باش تقدروا تزوميو. المحل كاين في مرتيل. بالنسبه اللي غيشوفنا اول مره، المحل في مرتيل شارع ميرامار بالضبط، قرابين على بنك افريقيا، يعني البنك الزرقاء اللي كانت سميتها شحال هادي بمسيو، قبل من الفروج شي شويه. اذا فيه ثلاثه الالوان، كاين الكحل والبيج وهذا الطابه. هادو 150 درهم. كاين هذا الموديل هذا كيجي من هنايا بحال شانيل، مزيون حتى هو بزاف، 150 درهم. عوض 200 درهم فقط 150 درهم. كاين هذا الموديل هذا اللي كيحمق، رائع جدا، حتى هو فقط 150 درهم البنات، 150 درهم. اللي عجباتو شي حاجه يسكريني من الشاشه، يعني سكريني ليكرون ويصيفط ليا في الواتساب مع الاسم والعنوان، صوره الموديل اللي بغا ولا بوينتور، الرقم د الرجل شحال كيلبس، وان شاء الله ملي نلقى الميساج غادي نجاوب ونصيفط لكم عبر امانه. كاين هذا الموديل هذا حتى هو غزال، هذا لون نيود، شفتوا
هادشي اللي خارج دابا. لا سيميل كيقولوا لها هذه الشحمه، شي حاجه مزيونه. فقط 150 درهم البنات عوض 200 درهم. تريسي كيمشيو مع سراول الجين، يمشيو مع لي غوب، مع اي حاجه. هادو باس بارتو. وكاينين في النوار، يعني كنحاول نوقف ايدي باش تقدروا تسكرينيو. موديلات ولا اروع، جد مريحه وانيقه. وطبعا اللي بغى يزورنا في عين المكان مرحبا. شفتوهم من هنا، هادو راهم مخيطين البنات، شي حاجه مخدومه مزيان، غزالين. فقط 150 درهم. وطبعا المكاسان اللي كان عندي دائما كنخدمو راه عاودوا جاو فيه لي بوانتور، لانه كانوا سالاو لي لي بوانتور، كانوا بقاو غير لي بوانتور الصغار 36. كنت عملت فيهم غير وحده من الحاج، ايوا غير وحده من اللون. كنت عملت فيهم الصول النمره فقط 36، هي اللي كنت عملت فيها الصوت، هي اللي كانت بقات ليا. من بعد دابا راه جاو لي بوانتور ديالو كاملين دابا كاينين. هادو 199 درهم. قول 200 درهم. انا في المحل كاتبين 199 درهم، داكشي ديال المحلات ديال لي غون سيرفاس كيديروا بحال هكا ديك 9. هذا راه بلا ما نهضر عليه. الاخوات اللي فايتين واخدينه من عندي راه جربوه، انا حتى انا عندي لا سيميل ميديكال كتزول. شفتوا لا سيميل ميديكال، يعني ما تقولوش راه هابط، لا بالعكس. راه شوف هنايا راه عنده هاد 1 سنتيم ونص، يعني باش دير العلو، لان ضروري يكون شويه العلو. حاضره حاجه حاضره بزاف كضر في الرجل. هذا راه عالي من هنايا. وطبعا شي حاجه غزاله مخيط. شفتوا هالخياطه راه فايته، وريتهم شحال من مره. المهم ها هما دابا راهم موجودين عاود بلي بوانتور كاملين. بالحق لي بوانتور كاملين ب 20 200 درهم فقط. النمره 36 هي اللي ب 150، وتقريبا 36 راه ما بقاتش عندي. كانت فاش درت لها البروموسيون راه تقريبا مشات. دابا غير 36 اللي عاودت جات مع هادو هي اللي كاينه. النمره 36 ب 150 درهم. غنبقى دائما دايره فيها هذاك الصول، ولكن لي بوانتور اخرين 200 درهم. هذا البلو سيال، هذا لو فيغ، كاين البيج، مريحين بزاف. لو نوار سيد الالوان، والطابه والموف والغوز بيبي. غوز بيبي مزيون، يعني كيجي مايل للنيود. غوز بيبي زوين. نمشيو دابا ان شاء الله لي ساك، نوريكم جديد في لي ساك. نحاول نوريكم حتى ديال لا بونيميتاسيون والاخرين العاديين. هادو البنات 100 و غنخليوهم لكم فقط 130 درهم. موديل جديد البنات، موديل جديد، ولكن غادي ندير لكم فيه بروموسيون كيجي روعه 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 روعه. فيه هنايا هاد الجويب هذا، شوفوا ميد ان ايطالي. فيه جوج سنسلات، هذا ماشي بحال الاخر اللي كانوا فيه غير سنسله وحده. هذا فيه جوج سنسلات هكا، شفتوا كل جيب فيه جوج سنسلات، مخدوم زوين. ها السمطه ديالو شي حاجه زوينه. شوفوا شحال كبيره البنات، راه كيهز مزيان. حتى الجلد ديالو كيبان بحال لو فغي كوير. شفتوا كيفاش كيبان. وكاين واحد اللون اخر
كافيار يعني جا محبب. اذا كاين فيه هذا اللون هذا نوار، كاين الكاميل، السمطه كتعلق من هنايا، كاين هذا الكاميل هذا، وفيه بلو سيال. هذا راه موديل جديد ماشي بحال الموديلات اللي كانوا عندي من قبل، ولكن نفس التيم يعني نفس الفكره ديال هكا. روعه روعه وكيتمشيو مزيان. كاين هاد القرونه هذا جا الجلد ديالو كافيار هكا منقط، خدمه فيهم روعه مزيون بزاف. كاين هذا الموديل هذا انيق جدا، فيه هاد البوندول، هاد السلسله هذه قصيصره كتجي على هاد الشكل هذا اللي خارجين دابا الطوندونس، وعاد فيه لا بوندوليير طويله، لا بوندوليير طويله ديالها. لا بوندوليير طويله. فيه هنايا جيب سلسله، عاد فيه هذاك الجيب الاخر يجي غزال. هذا فيه هذا الباج هذا، وفيه النيود، فيه النيود والكميه محدوده في هذا الموديل. حق موديل غزال انيق بزاف، يصلح مع الجيلبات، مع البيسات هكا كلاس، مع شي مونطو يا سلام. كاين هذا الصاك هذا ديال هاد لا مارك، حتى هو نقيقي وخديمه مزيونه، والموديل مزيون تريسي. يعني بوندوليير راها طويله، عادي الا بغيتو نتوما تقصوه، شي حاجه روعه روعه. غنشوفوا هادو اخرين. موديل اخر البلغاري حتى هو هكا تريسي، صوركوها من هادي كتخرج هكا. شوف هذا حتى فيه هنايا هاد الجيب هذا اللوريقات، وفيه هذه السلسله مثلا الصفر، عاد فيه الجيب هذا الكبير. شي حاجه مزيونه ومخدومه مزيان. صافي ملي كتبغيو تسدوه فقط هكا كيتسد. هاو فيه هذا بلو مارين، هذا بلو مارين، فيه النوار، وهادو من السيكان اللي كيكونوا واقفين. كاع هادو اللي وريتكم دابا كيجيو دي ساك اللي واقفين، يعني كتكوني جالسه كتحطيه شي حاجه اللي عاطيه للعين. مزيونين بزاف البنات. غيبقاو 130 درهم ثمن الصولد، 130 درهم، كميه محدوده لانهم كانوا عندي في المحل وتباع منهم. دابا يا عملت لكم فيهم الصولد. هذا الكامل فيهم هذا لو جون، هذا موطار، وفيهم البلو سيال. هاد لي ساكادو غتشكروني عليهم لان راه ماشي الثمن ديالهم. هذا الرباخه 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 قبل من شهر 12. دابا ندخلوا لي ساك ديال لابون ليميتاسيون. هادو ديال لابون ليميتاسيون كاملين البنات جاو بهذا
بالكرتونه ديالو. عطيني اسماء اختي شي كرتونه من هادو ديال لي صاك، نوريكم غير كرتونه كامل حتى من هذا جاب الكرتونه ديالو. هذا شفتوا كيفاش عامل هضره فايته مدوزاهم دائما طبوعين باللعيبات ديالهم، شي حاجه ولا اروع. هادو ساشيه وعاد عنده لا بوندوليير. نشوف هذا واش فيه ها بوندوليير ديالو طويله، يعني كتهزيه كيما بغيتي، كلشي مطبوع. هادو لا مارك ديالهم راه معروف. هذا ها الكرتونه ديالو كلهم. هادو اللي غنوريكم دابا كيجيو في كرتونات، يعني شي حاجه الهاي كوبي، شي حاجه نسخه قريبه للاصليه. راه اللي شافو كيقول اصلي. شي حاجه روعه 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 يا سلام. فهمتين هاد اللون هادو غيبقاو البنات. هاد الموديل هذا غيبقى ب 400 درهم. فيه هاد الابيض نفس الشيء. صافي بلا ما تعطيني كرتونات اخرين، صافي كاملين هادو اللي غنوريكم دابا كاملين فيهم الكرتونه. كل صاك كيجيب الكرتونه ديالو، يعني حتى اللي بغا ديه في الدهاز او تعطيه كادو، يعني كيحمر الوجه. كاين هذا كاملين بالبوندوليير. كاينه البوندوليير الداخل كتجي هنا. هادو 400. وغنوريكم موديلات اللي ناقصين عليهم في الثمن. غنقص لكم في الثمن فيهم، غنقص لكم في الثمن. غير هاد الموديلات هاد الجوج الاولين وهذا ب 400. وكاملين كما قلت لكم بالكرتونه. هذا غادي يبقى 350. هاد لا مارك هادي بهاد لا كاليتي 350 درهم. حق الكميه ما بقاتش عندي كثيره، راه كانوا جاوني شحال هادي، ولكن ما درتش ليهم فيديو. المهم هادشي اللي بقى غندير لكم فيه تخفيض، باش هكا الاخوات اللي كيبغيو فحال هادشي وما يعني كيجيهم شويه عامل الثمن. فانا كنحاول قدر المستطاع. شو هذه كتبقى تقلب بحال هكا كتجي مزيانه. واش كتخلي يعجب بين هاي. هذه ملي كدور كيتفتح، هذه خاصها تدور بحال هكا باش كيتفتح. هكا كيتسد، هكا كيتفتح. شوف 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 يا سلام يا سلام. زازلوز حتى هو راه بوندوليير طويله، راه كلشي فيهم لا بوندوليير كرتونه وكلشي. روعه روعه روعه. كاين هذا كاملين هادو اللي غنوريكم 350 فقط. 350 ثمن جد مناسب. هاوته وهمزه. هادو راه شوفوهم في لي باج وداكشي، راه الاثمنه خياليه، راه لا بون كاليتي. ويقدر تكون هاد لا كاليتي كاع زايده، لان هادو اللي كيجيو بالكراتن كتكون لا كاليتي ديالهم زايده. شي حاجه روعه. المهم غادي ندوز دابا دغيا باش كاين هادو اللي جاو هكا دايرين، كيجيو غزالين. هادو هكا بلا بوندوليير كيجيو قدام واعرين خفاف وظراف. 350 درهم فقط. 350 درهم. كاين هاد الكامل كلهم نفس لا مارك. كاين الكامل، كاين الموطار، شفتوا اللون هنا اللي مختلف، هنا كلهم بحال كاين الغوز بيبي نيود، وكيجي الابي ديالو بالبيض. روعه روعه. كاين القرونه فقط 350 درهم البنات. كاين القرونه. كاين هاد الاجوري هذا
حتى هو مزيون هاد اللون اجوري. شوف كتجي الباندا من التحت، بوندوليير كتلصق هنا، كيجيو غزالين. وفيه النواغ بوندوليير راه طويله. كيجيو فنين فقط 350. هاي كوبي 350. كاينين هادو نفس الثمن 350 درهم. فيه الغوج، كاين الكامل بوندوليير كتجي هنا، يعني وما حتاش نوريكم في كل ساك، راه كاملين نفس لا كاليتي. بوندوليير كتجي هنايا، كيجيو هادوك حتى هما هكا، كيجيو مزيونين. كاين الكامل دابا نشوفوا موديل اخر. هادو اللي كيجيو دايرين، فيهم هاد اللون هذا جون ولا موطاخ مغلوق على الجون موطاخ، حتى هما 350 درهم. يلا تحطيم الاسعار في هذا الفيديو ديال الهاي كوبي. كامل بهاد لابوند هادي كاملين بالكرتونه، حتى هادو بالكرتونه ديالهم، كتجي كرتونه الصلاه على النبي. فيهم السمطه، فيهم الجويبات من هنايا الجناب من الداخل، يا سلام، بلا كارت بالبوشيطه ديالهم بكلشي. كيجيو عامرين. ها لا بوندوليير وكاملين كتجي فيهم هذه لاصقه. عاد انتبهت اننا ما كناش معلقين فيهم. تفتحت هذا هلاكات ديالهم، حتى هادو اللي دوزت قبل من هذا كاملين فيهم هذه معلقه فيهم. كاين هذه الخطيطه هذا كاملين معلقه فيهم هذه، حتى اللي دوزت قبل من هذا، يعني هذا الموديل هذا اللي الالوان اخرين. كاين هذا اللون هذا جا خضر ملكي، غير في اليد هنا السلسله خضر ملكي. ولا بوندوليير كاينه طويله كتهز هنا، الا بغيتو تعملوه هكا يعني كيجي بحال هكا، الا بغيتو تحيدوا لا بوندوليير هاو راهم كبيبرين، ويعني تبارك الله راه كيهزوا. ها القرونه شوف كان فيهم حتى واحد الزرق ولكن سالا بلو مارين، ما بقاش حتى واحد. كاين هذا اللون هذا، درنا ليه هذيك اللعيبه، هذا اللون هذا ها هو حتى هو باللعيبه ديالو. موديل اخر نفس لا مارك، كلهم راه نفس لا مارك اللي بديت بها. هذا يجي شوف هنايا فيه هاد الجويب هذا، كيجيو بحال هكا كاروات، شي حاجه اللي مزيونه بزاف. انا نفتحو شوف كيتفتح، لان شحال مره كنصيفط لي صاك عاد كيقولوا لي كيفاش كيتفتح. شوف ها كيفاش كيتفتح. هاد لا بوطون هادي كنوريك عليها وكنجر هادي، شفتوا ملي كنبغي نسد غير كنخشيها، نبغي نفتح هادي كنوريك عليها لتحت وكنجر هادي. ها اون فوا كنوريك هادي كتطلع. شوف كيفاش عامل من الداخل. فيه جوج جياب،
حاجه مزيونه بزاف. فيه هنايا جيب السلسله الوسط وعاد جيب اخر وعاد هنايا السلسله عاود حتى هو نفس الموديل بالكارطونه بكل شيء ليه. لا بوندوليير كتجي بحال هكا نص سلسله ونص جلد. كلشي مطبوع هنايا، راه كاينه الطبعه، ما عرفتش واش كتبان ولا هنايا. هاي المهم داكشي صغيور ما كيبانش مع ها كيفاش كيجي شي حاجه لا كلاس. هذا 370 درهم. كاين فيه هذا اللون هذا كحل، فيه نيود صافي كيبان لك مشخص واقف مزيان. شفتوا هنايا هذه راه جيب غير كتطلقها كتزيد نيود البلون وكاين الكري. ندوزو الموديل اخر. هذا كيجي هاد لا مارك والشكل ديالو بحال ديال واحد لا مارك اخرى اللي كيكون فيها السويريت والقفيل. هذا راه بالقفل اللي بغات تخزن شي حاجه وما بغات حتى شي حد يوصل لها. ها هو السويريت ديال هاد القفل. هذا كيجي بالسلسله من الداخل، وفيه طبعا لا بوندوليير كبيره، السمطه، لاكارت وكلشي داكشي ديالو راه كاين لداخل. فيه هذا اللون هذا، فيه الكامل، شي حاجه لا كلاس. يلا هذا حتى هو 350 درهم. 350 درهم فرصه لا تعوض. 350 درهم. السلام عليكم. كاين الكحل. الارضيه يا اما كتكون بيضاء يا اما كتكون هكا قهوي ماغون في هذيك الكتبه، واللي كيتبدل هو هاد السمطه الالوان. وهذا الزيت اصغر ودابا الوقيته ديال البيجامه يلا بثمن جد مناسب، فقط 130 درهم مبرة. وكاينين عندي وحدين غادي ندوزهم لكم حتى همايا بالحق ما فيهمش طايات، يعني بقات بياسه جوج بياسات ماكسيموم غنديروا ليهم 110 بالحق. غندوزهم في هاد لا فيديو غير دابا هزيت هذا الموديل هذا 130 درهم. 130 درهم مبرة مزيونه. نسرحوا لكم باش تشوفوا. هذه لا طاي ال، هذه لا طاي ال، هاهي كبيره ووافيه. الله يعطيكم النجاح، الله يعطيكم النجاح. هذه لا طاي ال جات مفتوحه من التحت وطويوله، يعني كتجي مستوره كنتهز باش تشوفوا. ها السريوي ديالها كيجيو فيه القليبات. هذا هو السريوي ديالها كثيره. هذه المبره البنات، مبره مزيونه. السروال من التحت هذا مطلق، ماشي ما فيهش الباندا، سروال مطلق. فيها هذا اللون اللي وريتكم، فيها هذا اللون هذا الخضيضر هذا، وفيها الغوز. فيها الغوز 130 درهم.
كاين هذا الموديل هذا عاود، هذا كيجي بالباندا من التحت، شوف بالباندا من التحت، كيجي الفوق في اللون والسروال في اللون اخر، كتجي مزيونه. هادي كتمشي ستاندار، ها الفورمه ديالها، يعني تلبس اللي قدي ولا غلط مني. شو ها الكميات، يعني حتى اللي فورمي ليا راه غادي تجي هادي. انا هادي تجيني شويش كبيره. ها السريويت ديالها، السريويت ديالها بالباندا مزيون. هاد الموديل مبرح حتى هويا. ها السريويت ديالها كتجي فيه هاد الكتبه هنا، حتى هو 130 درهم. فيها هاد اللون وفيها هاد اللون هذا كري الفوق، والسريويل جا بحال الغوصومو مزيون. موديل اخر حتى هو غيبقى ب 130 درهم بس ضايف، موديل مزيون بزاف، فيه الجيمات وفيه الالوان، فيه لي طاي من الام حتى الدوبل اكس ال. شوفوا هذه غير الام، شوفوا الام شحال وافيه، يعني الدوبل اكس ال تقدر تلبس حتى 3 اكس ال. شوفوا هذا الام وغتجيني انا كبيره، ها الام ديالو وافيه، هو اصلا وافي كيف السروال، كيف لو او، والسروال مفتوح من التحت. هذا القريب بالقرونه، فيها هذا اللون هذا الكري والنجيمات بالكحل، موديل مزيون وموديل لباس يعني عريرك. شفتوا بالنجيمات بالكحل 130 درهم. هادو راه الاثمنه ديالكم، الاثمنه ديال المتتبعات. كاين هذا السومو، السومو والكري ونجيمات في الكري. لا هذا فايتين ندوزين اصلا مبقاش فيه. دابا كاين هذا اللون هذا. دابا نشوفوا موديل اخر دائما في 130 درهم، فرصالات وعوض مع هذه البديه ديال البرد ان شاء الله والظروف. صراحه الله يحسن العون للجميع بهذه الظروف اللي دزنا منهم، راه حتى واحد ما الحمد لله وصافي. يعني شحال الناس يعني اللي ما بقاش خدام، كاين اللي ما بقاش عنده الدخل، الله يحسن العون. ما كرهناش نديرو اقل من هاد الاثمنه، ولكن الغالب الله. هذه فيها هذا اللون هذا، كتجي بجويب مطروز. هادو راه الثمن ديالهم كيكون جد مرتفع، راه كيتباعوا ب 200 190 180، فقط 130 درهم. يعني هادشي مصولبي 130 درهم. السريويل ديالها كتجي مزيونه بزاف. هذه في اللبسه كنا ملبسينها في المانكا وحيدناها، اما كنوريتها لكم كتجي روعه في اللبسه، مبره مزيونه، مبره ديالها زوينه. ها السروال ديالها كيجي لارج حتى من التحت، وفيه هاد لابوند هادي شتو يعني فينيسيون مزيونه. فيها هاد اللون هذا، فيها الكري باش يبان لكم، وعرفتي المبره ديالها شحال رطبه، المبره ديالها رطبه. فيه هاد الكري هذا بعد لكم باش تشوفوا، فيها الكري فيها السومو، فيها السومو. دابا كنوريكم غير الالوان. فيها هاد السومو هذا صديفات، شوفوا غير الصديفات كيفاش عاملين. فيها السومو،
فيها الموف، دابا مع هازينهم كيبان هاد العنق مشرع، ملي كتلبس كتبان احسن. شفتوا العنق كيجي بحال هكا. اذا فيها الموف، هاد الموف ديالها حتى هو مزيون. خصكم تشوفوا المبره ديالها مزيونه بزاف، زوينه، كاليتي مزيانه. هادو خصهم يتعاودوا يتطواو، حنا تنعاودوها. وفيها الزريره، فيها الزرق شويبي، شفتوا فيها الشيبي، وفيها واحد الزرق رائع، فيها واحد الزريرق مزيون. فيها هاد الزرق هذا، شفتوا بالباندا من تحت كتجي روعه في اللبسه. الاخوات اللي كيبغيو يلبسوا شي حاجه اللي كتكون طويله، بيجامه اللي كتكون يعني مستوره طويله حتى الركبه، كاين هذا الموديل هذا مستور حتى هو فقط 130 درهم. غنفتح لكم شوفوا الصديفات كي كيجيو. هذا الموديل هذا ستوندار، حق راه عريض ووافي. هانتوما شوف راه عريض. نحاول نوقف لكم في المرايه باش تشوفوا. شوفوا تاني كيجي الطول ديالو، شفتوا يعني مستوره كتجي حتى للركبه، والعرض راه عريض بزاف. شوفوا انايا راه هذه غتجيني كبيره بزاف بزاف بزاف، عريض. يعني هذا يلبس دوبل والفوق. فيه ليديدات الباندا كتجي بحال السريويل، السريويل ديالو كيجي بحال الباندا اللي في ليديدات. السريويل اسبرون، نوريكم السروال ديالو. هذا الموديل هذا ستوندار، شفتوا شحال عريض وعاد كيتجبد. يعني المبره كتكون غزاله الصراحه ديالها، لباسه وما تخافيش فيها منها في الصابون. كاين فيها هذا اللون هذا سريويل اسبرو، فيها الجري، وفيها القرونه، فيها حتى القرونه. دائما 130 درهم. هادو اللي قلت لكم بقى فيهم غير يعني غير حبه حبه. بقى هذا بلو سريويل مقبوط، هادو غيبقاو 110 درهم، 110 الحق ما كاينينش. هذه لا طاي ام، باقي فيها حتى هذه لا طاي حتى هي ام. كنظن هاد الزرق باقي فيه شي جوج بياسات، هذه باقا في هذا الحمر باقا فيه بياسه وحده، كتجي مزيونه بزاف. يعني هادو راهم ما بقاوش. رجيلات مقبوطين نفس لا كاليتي ديال هادو اللي دوزت، غير هادو حيت ما بقاوش نديرو فيهم هاد الثمن. كاينه هادي وحده الاس، هادي لا طاي اس، السروال من التحت مطلوق. كاينه هادي لا طاي اكس ال، زيونه بزاف، حتى هي 110. يعني هادو راه فابور بحال فابور. هادي حتى هي اكس ال. هادو تحطيم الاسعار بمعنى الكلمه، يعني اللي لقى الطايه ديالها راها محظوظه. هادي الام حتى هي 110. شوف هاديك الاخرين
هذا الموديل هذا بقى فيه ال، هذا كيجي شويه بالباندا من التحت، كيجي مزيون. ما نفتحش لكم لان ما بقاش يعني غيجي الفيديو طويل بزاف. حق كاملين مبره مزيونه هنا 110 بقات فيها غير بياسه وحده لا طاي ام. هذه لا طاي ام، هذا الموديل هذا لا طاي ام، هذه لا طاي ام، هذه لا طاي اس، لا طاي اس. وكاين هذا الموديل هذا ديال تريس مزيون بزاف، هذا 130 تريس عندي اسبانيا تريس، هذه 130 بلا بوند من التحت، كيجي مزيون هذا الموديل هذا. غنوريكم السومارينو ديالو. هذا فيه شويه ديال ليطاي، باقي فيه شويه ديال ليطاي لانه موديل جديد هذا، حتى هو ما فيهش بزاف. شفتوه يجي مزيون. ها السروال ديالو، السروال ديالو رائع بلا بوند من التحت، فيه هذا اللون وفيه الكري. صافي يلا هنايا باقي موديلات بزاف في الحقيقه، ولكن من بعد ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف ويجي ممل. ان شاء الله غادي ندير لكم يعني غنحاول نحط فيديوهات بزاف. كاينه سلعه اللي غنكمل لكم بهذه الاثمنه، وكاينه عاود سلعه اخرى اللي بغى شي حاجه هاي كلاس، شي حاجه اللي واعره، شي حاجه اللي طوب. يلا نخليكم ونقول لكم الله يرزقني ويرزقكم من حيث لا نحتسب. السلام عليكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله.